إلا كرهو كيونس حقاني سي لما داس فلا غينا نكره غدي غيزرا واه اشكون جوج دي يسكر غير كاد اللي يسكر تدورتا ماني كيزرعها ورسنغ محمد هاتي سنغت زعما وكار نكرياضني الا ما غنمطلغ الا ما غرفتي غستوري بلا ستني غوريتيني والو ويني الدورتا دوستينا كوفي غيوي طياد يضني ما يدا يما لا نسيت لك راهو كايونس مالك زي سكر اللي غيزرع دغماني ورسنغ ما يد هاتي لا غو كايونس اشكو يصدق كيكي الزغم سنتوري يردد يابز الشبار واخا اسمها تسكات غير كمي كرانت بوكريست ولا كرانت غوصه سولي تسوين كيمت تسين الريال اني مكه اتني زايد غي خفنس مش كان نجم وروفي غتقور بلا توري تسنتو كان وروكسنيال كام غتغوصي وين غصلينيت اللي ختوري يزدغيلا دلي كيورغ سلما غلي غدغا في كرانت وري يضني كرانت ورا السسور التليد استهنيكم اسمانيك استريت تيتنيت راه تسنت بلد امينيغ درا دام من غير محمدا ممو يصدر النجم ارديدي تموتل واخا بسم الله عمر. بسم الله. أمزوك أنا تيدي فوقش كيما لو قتدا غير حضر دوز سنة تموت. ما كنتي خير أحسن. كرا قتاس درت قنص. غايلي نميرو رسوليني. زاد على حسن. ورا كيخفي والو. السوق غاسة مروي. يبودني حريفين. ديما رماد. زهاتي تليتو كونديس. غيك أنا جا الحال عمر. نوري رنتيك صدق هو اللي رد درنس ولا هو اللي مورا نزنز يغتني تور نسين اسلو انت كنتي جيري تاد اللي غير غليواتي نورغ نقرط صح كورا كني غاس انا صغير كران صاحب شي من فول كني مديرين ورقاس نختاري يا الله يوم زي قارد الناس يفوض الباب ساعدني تشكاو قال لك انت تمغارنس زر ما نشو سمتني اول نداري إني النجم أرجع زولت ما غنا إيمون نديس نخرج نزرك وش كي؟ هوي وريليات غوغاين وين غير اللي غيتي تنيت أوان كي غالخيس نزرك وش كان ورنزرك فين غايل ليران فهذا الدراش كين أنا كشف فيها دايرة حركة زي مرحبا ياك اللي ما تقدر سي النجم يا السي دريس غانا في دوشكي راه عافاك يتسكت كرا القهوه الرهن غد الكرا نتراتيت باش السي دريس غمنو ديالكم تلا زاريات تكني سول الجديد تيلي غير الحي فولكي اللي تقول لك الشروطات اللي تسجلت مشى البابنس على سجل 10 المليون تسبيق 8 مليون الكرا اللي غتقياس التيران راه تنزر الكسكرا ريغت كل ما ينوري السحن هكاك باب نسمع قول يجي تيغتوريكي نكري كل الشروط نخرج تنزمي بوراتني كرا قاتي لقيتو اسكو ما فلاسي لا ما انا بوز راس تنزر اخترت غير هاد نيت غير لا وردان ما تنزي زويري توريا نعفا السي دريس ولقيتي لي باس يلا انت تزيد وانا السي نجم يلا بسم الله غيهاتك هاي اللي بدك صدق هاي ميت غيلات غامات بلا توري اسم ربي ما نورس داختفت هو مرة تسكر غينا
غي كدا تلقى توري ميتن هرداش نتصوري ترسنا كورن طينك ضوف نكيك غير الغرض يقويانسن داير لي غاسني لا صحة إيقاعد الحال هرياد التنين واللي زرينين حق الشاميت نوسيس تبعات حواش مشو نسن معها إلا الخير هانتا ورينا تقيت غوسة باه ريستوهم من اختو درتو فقان درستك كتيق مقورن اما يقيور يقا غار تاقوضي الهم الجنوك كي غير دوتورت ميرت هكما كور تخطبو دايلي اراك كاتلوق سير يازن اللي التنين ويانسني غان كرا الجن كمي اللي غان غار توتمت اييه غما جيتي الحال باهرة اش كنتوش كنرتمى اللي غلي غور الزرق جيتي تسقسا سولهاتي داداس هاديا ني غدي غما جيش الحال اللي غدار سولكي غلي غتورو هاتي توري كدي في السيوين هان ما يد لي تينيت يقا ما يكش ما قايونا فاطمه ورني غير تسكر غير كان اوا هان تسكرت ديات يضني فتان دار واد جارين وقدان دارس في اللي ينكين ني غدا خصودنا زكيس نسكر غلاباس هاتي الرزقه فوسنا ربي غيلا هذا هو التينيت فاطمه تمون دور كازنس سولي صغا سورغ لا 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 وروكي ما طلما انا قد دارسك تنايمه صزين يا نوري سوال سيان لا لا ما يدي الا كيسكرا اوا هان جليت وكنسول ورتويت الخباريات نادا مني هنزل دوكاني غاست حضرت وليت درس غانا ديتينان ورقيتي سكركس اول ليه كله تنيت غيكال يزدهر يغصن ما يغور انا كدا سندياويه الاخبار ماني تكان ولا ما تسغان ما خيلا ما داسني تفارن كرختو درت نسن ماش ماياد راه داك السوس قصا ام صغيره فوز يا الله على الله على تيرس زريس ها بصباك الله وش كديلا ها فلا يلا بس انت ماذا بيدها ها هاني ما حالي في الجيج ما غتصوريت مش كريتو قاسن تينيتي محمدان يا ناسي كاني ما ستيت فلاسي قن ربي عفوا الكياد اللي كيكي تسكرت ورسلت نكينا راه تيتو هنور كله كيك تا مغمياد يغليت زريتينا مانيك ستي سمايا في الختينا راه اللي ديك الدعو هذا مريم وريقه جميل استهلت وكاع نكي السولو اللي غتصوري دار كرين يا ضني ولا الكيميس لي مورس لا هو التوك محمد انت كناريت توري دار ميد نتشقى مشور كله غنيان خصانت هو اسي في الجيش الخيره هو لك عيفتي غير هيك هذيك لما تسكر خلال الشغل يغدي ويربي حتى جات كرا يفلن غريد واخا ماذا زاتيني تا خديجه ففلا غوري الحرب بالبرل هل ما يدا مني غير فاطمه هاتي لا قمام الحسن يغما باهر كيس الحال سنتي هاد خديجه سرات فتو غير غنورت كي غدار قما هديات ياضنين مش كاين كالكيد نجم نزي وركو زيتي يسوال ورتي خاصه بلا ديال صغور كل ما يدني غاست ماش انت اليوم انت جمعتن اول اللي هي هو الغي كان هي كرنيت ياضنين اوي اوي اوه النجم الريس كرغي كان خو بكري فلوس نيت راه الثمن غير ختدوه سير يا فاطمه نكي هنور نديس كيغيات دمرا دي سنغي زورت كما قال حال وراك راه داميني غمايات كمي نرف لا من لا تا خديجه ورتني تبلا غير اللي موت سفلت اولي كلي قال حال هكا دولت ما فاطمه زر ما تسكرتو ركاز نتكر في التورتامي فغفوس سفريه متشان ما استفدت تا خديجه
سي بريسكران ميستفان نغد كران الطلب ادم تيكر في ختامان نسولو ريا صدر. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تا غرستي ابليس يا خديجه ما انها تيحرم ديات ياضنين يغي الدور ياس تمغار تركيا ياس لك من الميان ما نسولتي حالو لما انتو درت خطا غير اللي خت لي تدرمي كانتو درت اللي خت كاور درت نايت الرزق مدوي ما تيتشطا طياد سول مرا ديست كتستاهل لا نكي نور داري ما تسكره إني يسكر ربي مرحبا سرس الكورة ديالي يخفين غوف كانا كيسكر كرا في يريد سماح ربي وكيسن بنادم ما غاسل الا الخير. ماذا كاين لنا هذا السي محمد مين سكت كتجمعتها حتى كرنت غاو صورة نتلا النجم سكرت كتفولكي جمعية ذاتي استفلت غاسيات سي مزقانيو الشورت نمون غايلي غزري خسواني مع أن يوجانا ستوقتي غزق تاوري هي غير هذا السودو يجمعيا ديال السودي سوليسا ولا السودي سوليسلم ياك ها هاتي الدنيا تغنى السي محمد راك تسمي قيلو قديان تريت ولا ينتو قيت دا دور التوت يزدا فكان نلقات ونلقى الملايكة وراك نيغو أفكان نلقات وصنت مش ربي فاغ العقل غاسيس نسوين كيم أني السان ما يفولكين ولا ما يهرشن نيسان ولا ودانغ بنكي هنملاد ديز دارو تفولكيت تقتا دبقالينو تقتزون داكاينو وراك ريكني اختشم بعدها النبي صلى الله عليه وسلم ريتيني لا خير في قوم لا يتناصحون ولا خير في قوم لا يقبلونها كل الحديث الصغد تقول كيري يما لا مالت سكرة دور كيف تزان تسي محمد اي تقات العق يوم هذا كاين الشغلان كيتيسون كيسامحي انت تايلان كان ربي كان ربي لا خير في قومين زرت ولت ما متى مو كريستد ما إلا أنا ولد ما استريتي تاني هاكل يخشن دير ديت لامان غكرانيان ارسي كورا يفوق ديس غالي نقيسو رتمت زين دوكا غي كاد ليا مجران كميد النجم دما باهرا داري كان طامادونت كل ما يدي لا غوكا يمسولا فلاس تسنتالت ما خميش جران كريد النجم كميت هيت وكان سوليات النيت هنالت ما النجم يسكر تور درست كاسول يسكر هي إلا مادام فلاسينا نكرا ورزمي مزقال تراد العقل مسداري وراكو ياد ليري غادا مين يحتاج معتاد اشكو ورتقي ما ميتسلات ما شتيتو نتما ورو في عصت فلا مسنتلغ سي ولا ولتما إني ما إلا ونسلم كي غابلا ربي مادامين الاخبار ميتين نوري قدا موكريست إما راه ديستريتو يدور لك من الاخبارات راه دوكا تيني داخل لك مقارد العار إذا شكون يقدر هيك ليه أنا ديت لقمت غالي الجي يدور دابا ولا سلايس كيلا امني يا فاطمه امني هنغاد التينيتوري لا ميد نغار والطف نتوري ارسواني رينا ادغ سماغ الشياطين اما ركب غي داك غير سولينو تموكرسين الشركات الصاير اذا سلفتو غير كتساهور النجم ولا هو قبل العفيف ورتكي واش كان ميتنا دار سوا نغار غي كان مش كان كان كيديك نتاع ورجينا ما تسيديوش كان هادينا نسكرت كرا ماشي غير هاد اللي خسران هذا رسوان هي كمي غيلا تومن تمد وريتو من تكيلي قال القزم ياك واخا سيدي راه داكني يمكنني ما ياني قاديك ركز إما خطر اللي ندار كيش كان الشركة تفاغمت كيدي سارت هكاكيم تزيد الطوموبيل اويني ولا حتى درت لا ما خلناش مع اللي غاسيتي تسرقمت اسيتي تزمزت غنقرميت يغيسو الورد ريتيني ديت نقولك هي غير الحال بحر الجص غير كيما دامينا نباضانا ميتنينا ارقا زول تمام اولا لا غير سي صالح ربي هان والو ما يلان اختانتو شكات غدا ريسيه اسي غد الطوموبيل او غدا